هل تعاني من السعال الجاف والمزمن؟ اليوم سأشارككم خلطة أعشاب طبية فعالة. الخطوة الأولى: إجماع الأعشاب مثل الزعتر والنعناع. هذه الأعشاب تساعد في تهدئة الحلق وتخفيف السعال. الخطوة الثانية: اغلي الأعشاب في ماء ساخن لمدة 10 دقائق. استمتع برائحة الأعشاب المنعشة أثناء الغلي. الخطوة الأخيرة: اشربه دافئاً وستشعر بالراحة. جربها الآن وشاركنا تجربتك.